العراقية المثنى. استضافت كلية الطب في جامعة الكوفة عددا من الأطباء العراقيين المغتربين في كل من إيران وبريطانيا للمشاركة في إقامة ورشات عمل تدريبية. الهدف منها تدريب الأطباء العاملين في المستشفيات العراقية على استخدام الأجهزة المتطورة في إجراء العمليات الجراحية المتنوعة أيضا. حركة نشطة تشهدها هذه الأيام كليات جامعة الكوفة من خلال رعايتها للعديد من المؤتمرات والندوات التخصصية في مختلف المجالات العلمية، مما يؤشر إلى توجه جاد نحو رفع المستوى العام لكوادر وطلبة هذه الكليات. تبلورت نشر الثقافة عن وجود آليات للتطبيق، وما ندوة اليوم إلا هي بلورة لعملية تطبيق الفعلي لهذه المعايير الدولية العالمية والتي أصبحت من ضمن مستلزمات الجذب والامتياز. وتحت هذا العنوان استضافت كلية الطب مجموعة من الأطباء العراقيين المغتربين في بريطانيا وإيران للاستفادة من خبراتهم في مجال الطب البشري، حيث انتظم طلبة هذه الكلية في ورشات عمل لتلقي الدروس والمحاضرات النظرية والعملية والتي ألقاها هؤلاء الأطباء العالميين. توجد ورشات عمل على الأجهزة وكذلك عمليات جراحية، وقد استمرت العمليات الجراحية خلال 3 أيام. واليوم هناك 10 ورشات عمل في مختلف التخصصات في الجهاز الهضمي وفي طب الطوارئ وفي طب الأمراض الصدرية وفي طب الأمراض القلبية وفي التعليم الطبي وفي مواضيع طب الأمراض النفسية والنسائية ومحاور مختلفة جدا. ومن أهم ثمار مثل هذه اللقاءات هو الانفتاح على العالم لما يمثله هذا الموضوع من أهمية كبرى يحتاجها الطبيب العراقي، وهو يؤدي رسالته الإنسانية والمهنية. فجينا نشوف هنا الأشياء، وإحنا مختلف الاختصاصات جايين، فكل في اختصاصه لزيارة المستشفيات والجامعة هنا في النجف الأشرف. الاستفادة المتوقعة من هذه اللقاءات ليست بالقليلة، لكنها تحتاج إلى الحداثة الدائمة لمواكبة التطور اليومي في الجامعات العالمية. من داخل المدينة الجامعية في النجف الأشرف، عبد المنعم الأسدي، قناة العراقية. عقدت كلية المأمون الجامعة ندوة نقاشية